فيما يرتبط بالنساء، المرأة بحسب العقيدة الهندوسية في أسوأ الدرجات. عندهم مثلا أن البنت عندما تولد، يمكن في المدن الحديثة أو بعد التعليم أو بناء على أنه صدر في 1990 بعض القوانين اللي غيرت هذه الحالة، لكن هذه في أصول العقيدة موجود، وفي القرى والأرياف موجود. البنت عندما تولد، أول ما تولد بنت ينتظرون إلى أن يصير عمرها 3 سنوات. منو راح يتزوجها؟ من سيتزوج هذه؟ يفترض مثلا ابن عمها على سبيل المثال. فإذا صار عمرها 3-4 سنوات ودوها إلى بيت عمها اللي يفترض أن ابن عمها في المستقبل راح يصير شنو؟ زوجها. ليش؟ يقول لك حتى تتعود على عادتهم وطريقتهم وتنسجم وياهم. جاية إلى هذا البيت، بيت عمها يفترض أن يعودوها على عادتهم، فتتحول عندهم إلى خادمة مطيعة، لازم كل شيء اللي تؤمر تنفذه وتسويه، وهكذا إلى أن يحصل الزواج الفعلي. إذا حصل الزواج الفعلي تتعامل مع والدة زوجها كأنها معبودة، مو سالفة إطاعة، لا أكثر من هذا. لو فرضنا ولهذا كان سبب في اشتراع وتقنين أحد القوانين الخاصة بزواج الأطفال نشير إليه، لو فرضنا أنه في هالأثناء مثلا إلى قبل الزواج صار عمرها 10 سنوات، ذاك اللي يفترض أن يصير زوجها مثلا مات. وفي القرى والأرياف كثيرا ما يحصل هذا على أثر قلة الرعاية الصحية والأمراض وما شابه ذلك، صدم بشيء جرحه حيوان جارح ومات إلى غير ذلك، فرضنا أنه مات، هذه تبقى بمثابة الجارية المستعبدة في بيت أهل زوجها إلى آخر عمرها، لا تتزوج ما تستقل، خلص حكم عليها بأن تكون جارية وخادمة لبيت أهل من كان يفترض أن يكون زوجها في المستقبل، إلى أن الله يأخذ روحها حسب التعبير، خلاص هذا مصيرها إلى آخر العمر. طيب لو فرضنا أنها تزوجت وأنجبت على طبعا إذا تزوجت بالنسبة إلى زوجها هي تصبح أشبه بالعابدة له، مو سالفة إطاعة. لو مات عنها زوجها لا يجوز لها أن تتزوج بعده بزوج أبدا إلى آخر العمر، بل لا يجوز لها حسب ما يذكرون حتى أن تنطق على لسانها باسم رجل بعده أبدا، حتى اسم رجال ما لازم تجيبه على لسانها. طيب بعد موت زوجها إذا عندها ابن منه، هذا الابن يصير وليها خلاص، بعد ولو عمره 2 هو الولي مال أمه، يبقى هذا الولد صار عمره 5 سنين هو وليها، يأمرها فتطيع راغمة غير راغبة. صار عمره 10 سنوات خلاص محكومة باسم بيد هذا الولد مالها.